سلام سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا لاباس وتكونوا بصحة جيدة، امين يا رب العالمين. Bon، على بالي باللي طولت عليكم بالبزاف، سمحوا لي والله العظيم سمحوا لي بزاف. راكو عارفين الشغالات نتاع الدار تاع برا et tout، donc والله راني كي نلقى الوقت ندير هكا نخطف des vidéos، والمونتاج هو اللي راه يشدني بزاف، نبطا باش ندير لكم مونتاج عليها راني نبطا، donc اسمحوا لي. كما كنتوا تشوفوا اليوم جبت لكم فيديو جديده. قبل ما نبدا la vidéo نطلب من مشتركاتي الاعزاء ومشتركاتي الجدد نقول لكم مرحبا بكم، مشتركاتي القدم نقول لكم نورتوني وشرفتوني وادعموني بال partage وال j'aime كذلك، وهذا فضلا وليس امرا. Donc كما كنتوا تشوفوا هنا درت لكم فيديو جديده، بديت بروتين مسائي. Donc هنا مع العشية هنا كنت ما دخلتش بكري، تعشينا برا صرفنا ودخلنا parce que كنت دايرة غير الفطور وكمل الفطور، donc قلت والله نخرج برا شوية نكسر الروتين، نتعشى برا en même temps نصرفو، وهذيك هي دخلنا vers le tard. كيما كتشوفوا هنايا كي دخلت للدار وكاع، donc هنا كنت نرتب في شغالاتي وكاع، donc رديت كلشي في بلاصته. Donc صرفنا قيس نص شهر، يعني باش قد ما نكملوا la fin du mois، هذا ما كان حاجة خفيفة. Donc هنايا من بعد كينا directement قلت نوجد la pâte تاع البيتزا في الليل ونخليها حتى الغدوه، هذيك هي تخمر في خاطرها، هذيك هي الغدوه الصباح نوض في خاطري يعني نطيب فطوري في خاطري. Donc هنا كيما كتشوفوا هاد la pâte تاع البيتزا طلبتها مني مشتركة في الفيديو السابق، قالت لي حطي لنا la recette نتاع البيتزا. Donc انا la recette تاعي تاع البيتزا كيفاش نديرها؟ ندير حبه بيض وندير زوج كيسان نتاع الحليب تاع الاتاي، قيس هذا الكاس يعني دايرة به هذا اللي كتشوفوه تاع الاتاي. Donc نقيس به ندير زوج كيسان تاع الحليب مع مغرف خميره، الحليب يكون دافي، واللي ما عندهاش حليب يقدر يدير الماء، وحده ما يكونش عندها الحليب في الدار ولا تقدر دير الماء ولا تعوضها كذلك باللحظة، دير زوج كيسان تاع الاتاي نتاع ماء دافي ودير زوج مغارف لحظة، donc في بلاصة الحليب. واللي ما عندهاش حليب دير الماء، واللي عندها الحليب دير زوج كيسان تاع لاتاي كيما وريتكم تاع الحليب، ودير لهم مغرف كبيرة نتاع خميره، حبه بيض، ومغرف وثاني كذلك كاس نتاع اتاي تاع زيت كيما كتشوفوا، شوية ملح. D'accord، هنا كلشي درته بالخف، ونص كيس نتاع خميره كيميائية نتاع الحلويات. نتوما كي ديروا الحليب مع الخميره خلوه شوية واحد 5 minutes يتفاعل غاية مليح معاه، وما تنسوش المغرف تاع السكر. دائما كي ديروا مغرف نتاع خميره دائما ديروا معاها مغرف تاع السكر كما كتشوفوا. ونضيفوا الفرينة هكا، نضيفوا الفرينة حتى تتلم لنا العجينة. العجينة ما لازمش تنشفوها، donc هذا هو السر تاع العجينة باش تنجح لكم نتاع البيتزا، ما لازمش تنشفوا العجينة بزاف وما لازمش تجروها بزاف، تجي يعني collante كما كتشوفوا. وهكا نشرطها هكا بالخدمي على زوج باش كي تكبر، باش كي تتخمر لنا العجينة ما تتخمر في خاطرها كما نقولوا. خليتها انا تخمر كامل الليل، ورحت نحضر الحشو. الحشو نتاعي انا j'ai préféré ندير البيتزا بال escalope. Donc ال escalope قطعتهم شرائح ورحت وجدت ال marinade نتاعي، ال marinade اللي فيها الزيت، شوية كركم، شوية فلفله حمراء، شوية كوري، شوية زعتره كما كنتوا تشوفوا. Donc خلطوا الكل في الكل، و les escalopes تاوعي déjà درت لهم البصله مقطعه طرف طرف والثوم كما كتشوف هنا، خلطت الكل في الكل. وما تنسوش الحرور والرشه نتاع المعدنوس ولا القزبر. انا نستعمل كثير القزبر parce que تعجبني البنه تاعه، يمد فيها un arrière-goût بزاف شباب، donc ندير بزاف القزبر. بلعت la boîte تاعي ودخلتها في الفريجيدير ورحت نرقد. وهنايا الصباح بغيت نشارككم هنايا، هنا الصباح لحقتني la commande تاعي اللي ديتها من عند جوميا. جوميا كما راكم عارفين راها دايرة Black Friday، donc j'ai profité وخرجت من عندهم، donc كلشي راهم دايرين بال promotion. Donc هذه centrifugeuse بزاف شابه، عجبتني بالبزاف. كما كتشوفوا هنا نوريكم يعني المحتويات تاعها. هاد. C'est-à-dire l'appareil واش فيها. كيما تشوفوا هنا رحت directement سييت فيها le jus، درت فيها un jus باش نشربه الصباح، فطور الصباح. كيما تشوفوا كان عندي شوية زروديه، شوية تشينا، donc بغيت نسيي، معليش قلت معليش غير بالجزر والبرتقال نسيي un jus. Donc سييت كما كتشوفوا هنا، كنت نسيي هنا، c'était la première fois هنا نديره معاكم هاد le jus، c'est-à-dire l'appareil نستعملها. Donc غير جاتني استعملت هاد le jus، donc خرج لي روعه. Le jus جاي ثقيل و كيما نتوما، اللي تبغيه sans sucre ديرة تشربها هكا pur، اللي تبغيه بالسكر تزيد له الماء وتزيد له السكر، كيما تبغوا، كل وحده وكيفاش تحب، كيفاش تبغي تشرب العصير نتاعها. Donc هذه l'appareil ننصحكم بها، بزاف بزاف شابه، وتطحنوا فيها، يعني ديروا العصير تاع كاع، que ce soit الرمان، التفاح، البنان، اي حاجه ديروا بها، d'accord. Donc كيما راكم تشوفوا هنايا كانت عندي اختي الصغيره. Donc هنايا الصباح جا في خاطرنا يعني نديروا فطور، يعني نقلشوا رواحنا. درنا فطور بالتوست، درنا توست بالبيض وال luncheon وال fromage. Donc بغينا نقلشو هكا رواحنا شويه، en même temps نكسرو هذيك la routine. كنت غير انا وياها في الدار. Donc bon، هي اللي تخدم هذا التوست وجا بنين بزاف بزاف بزاف. ننصحكم ديروه هكا مع الصباح، vraiment vraiment تقعدوا شبعانين كامل la journée، surtout هادو هكا الخدامات وكاع. الصباح ديري فطور هكا يشبعك وكاع، يعني تشدي هكا في الخدمة حتى ل 12 وما تجوعيش، يعني ما تعاوديش تشربي تاني القهوة في الخدمة وتاكلي هذوك يعني السقايط كيما الكاطويات وهاد الصوالح باش ما نسمنوش وكاع. Donc نديرو هكا غذاء صحي. Donc انا هنا درته بالزيت النباتي، يعني بالزيت normal، كيما هكا اللي راه دير ريجيم ولا تقدر ديرة بالزيت الزيتون، يجي تاني كذلك بنين. كيما كتشوفوا هنا دارت البيض ومن بعد حطت التوست فوقه، ومن بعد كينا قلباته كيما شفتوا من قبل، وفي الوسط حشاته بال luncheon cornet de bœuf وال fromage. كيما كتشوفوا جا روعه، ننصحكم به. Donc كلينا هذا التوست مع le jus اللي خدمته انا، هي خدمت التوست وانا خدمت ال jus، ودرنا وكلينا فطور مشبع وكسرنا هذيك la routine تاع القهوه. اليوم ما شربناش القهوة وال gâteau et tout. Donc هكا خطره على خطره واحد يقلش روحه يعني يكسر ديك la routine، باش هكا ما نكرهوش كل يوم كيف كيف، كل يوم كيف كيف، نكرهو هذيك القهوة ونكرهو داك ال gâteau et tout. Donc انا من بعد ما كلينا وشبعنا وحكينا وقصرنا وكاع، donc هنايا نضت خملت وكاع، غسلت مواعيني وجيت هنا ن préparer البيتزا. Donc هنايا كانت عندي la pâte كيما وريتكم، la pâte كانت اللي كنت حضرتها في الليل من قبل، و donc هنايا غير étalيتها كيما كنتو تشوفوا هنايا. ما ديريهاش يعني رقيقه بزاف وما ديريهاش غليظة بزاف، ديريها متوسطه. وانا درتها، درت وحده، درت زوج نتاع بيتزا، درت وحده بيتزا à la crème، يعني بال escalope à la crème، الاخرى، عفوا، la crème liquide، voilà. ودرت l'autre ب la sauce tomate. كيما كتشوفوا هنا في les bordures هنايا تاع بيتزا، حشيتهم الاخرى صلصه الجبن، بصلصه الجبن اللي هي ال béchamel، la sauce béchamel. Donc هنا حشيتها، وكما كتشوفوا هكا راني ندور، هكا ندور بيديا هكا باش يجي الشكل نتاعها شباب، d'accord. ومن بعد كينا la sauce اللي بقات لي بيشاميل، درتها étalيتها فوق la pâte كيما راكم تشوفوا هنايا كيفاش راني ندير. كي ديروا هذيك la sauce fromage ولا la sauce béchamel ديروها فوق la pâte، donc تجينا la pâte بنينه، on dirait رانا ناكلو ال fromage ماشي la sauce béchamel، d'accord. Donc هنايا وفوقها درت لها l'escalope à la crème، donc ب la crème liquide، خدمتها ب la crème liquide وخففتها شويه، ما درتهاش ثقيلة بزاف هكذا باش كي ندخلوها ال four كاع وتنشف ما تجيناش ناشفة بزاف، تكون هذيك la crème قاعده، d'accord. كما كتشوفوا هنا زدت لها، درت لها الزيتون شرائح. انا نبغي، j'adore البيتزا بالزيتون شرائح، بيتزا بلا زيتون شرائح ما نقدش ناكلها، ما تجينيش كاع بيتزا. وزدت لها هاد الفروماج بزاف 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 بنين. بكري كيما كنتو تشوفوني وريتكم نابولي، كنت نخدم بزاف بالنابولي، و dernièrement اكتشفت هذا الفروماج هذا اللي يجي sachet jaune. يدير غير 10 000. Donc هذا sachet jaune يجي كيما راكم تشوفوا هكا. Donc بنه فيه بنه فروماج روعه، هو ما يذوبش كيما الڨودا وال gruyère وكاع. Donc mais بنين بنين par rapport les autres fromages نتاع البيتزا، بنين بزاف. ننصحكم به، ننصحكم تشوفوا، تلقوه متواجد في كاع les supérettes وماشي غالي، رخيص. كيما هكا un sachet يدير لك un gratin، يدير لك gratin. Donc 10 000, c'est bon prix par rapport les autres fromages، يديروا 17 000، 18 000، حتى 20 000، 25 000، حتى 30 000. Donc هذا 10 000 ديري به غراتان ولا بيتزا. Donc شريت زوج 20 000، دير لي deux pizzas وفيه بنه ما شاء الله. Donc voilà، donc انا رحت ندير بيتزا نتاعي الزوجه اللي هي بيتزا maison. Donc هذه البيتزا، هذا النوع تاع البيتزا يبغيه الزوج نتاعي. Donc انا نبغي généralement، انا d'habitude نبغي البيتزا ب la crème fraîche، والزوج تاعي يبغيها بزاف ب la sauce tomate. Donc نفس الشيء، la béchamel اللي بقات لي اللي خدمتها، donc ايطاليتها فوق la pâte. La béchamel نعرفو كاع كيفاش نديروها، نديرو مغرف ونص زبده، نديرو زوج مغارف زبدة ولا مغرف زبده. انا ندير مغرف زبده، مغرف كبيرة نتاع زبدة في مغرف ونص تاع مايزينا، نخلط مليح مليح مليح، ولا تاع الفرينه. تخلطي غايات، يعني هذيك الفرينة تقليها مليح مليح مع الزبدة بعد ما تذوب الزبده، ومن بعد كي تزيدي لها الحليب. Donc انا عيني هي ميزاني، ما عنديش كمية هكا نزيدها نيشان، عيني ميزاني، كاين اللي يزيدو كاس وكاين اللي كاس ونص. ومن بعد كي تعقد لك ديري لها الفرomage، تقيسي فيها الفرomage، ديري شوية ملح، شوية توم، شوية حرور، وتجيك sauce béchamel شابه، تجيكم la sauce fromage. Donc كيما كتشوفوا هنا درت la sauce tomate، درت هذاك l'escalope اللي بقالي، درت شوية زيتون، هذاك الزيتون شرائح اللي بقالي، وكملت بال fromage. Donc هنا اللي كان باقي لي في ال sachet الاول وزدت ال sachet زوج خويته كاع. Donc البيتزا تبغي الفروماج بزاف، كي تكوني مكثره الفروماج في البيتزا و les gratins يجوك شابين، mais كي ديري فروماج غير شوية البيتزا ما تجيكش بنينه. كيما كتشوفوا هنا دخلتهم في ال four، كيما كتشوفوا four تقعد لك 15 حتى ل 20 minutes حتى تشوفيها تحمر، ترقبي عليها من تحت la pâte تلقيها حمراء تخرجيها. كيما كتشوفوا هنا انا شريت هاد السنيوه اللي جاية هكا فيها تقابي هادو، البيتزا تخرج لكم روعه من هاد السني. ننصحكم تشري هاد السنيوه هادي المدوره الصغيره، شريتها يا ربي واحد 30 000 je pense، دير 30 000 شريتها. Vraiment vraiment تخرج لك بيتزا كي تاع برا. كيما كتشوفوا هنا خرجت لي بيتزا بزاف شابه، طرية وشابه بنينه بزاف. ننصحكم تشرو هاد السنيوه. كما كتشوفوا هنا الجبن هنا يدوب، كما كتشوفوا راه دايب، بصح ما يدوبش كاع bien bien، mais quand même يدوب يدوب مليح وعنده un goût agréable. Donc voilà، هذه la deuxième pizza من بعد ما طابت. افطرنا والحمد لله، ونحمد ربي على النعمة اللي عطاها لنا، الحمد لله يا رب. هنا رحت حشيه، اخترت لكم هاد الوصفة نتاع les tartelettes au chocolat. Donc وصفه سهله، ماشي حاجة كبيره. Donc انا généralement d'habitude ندير les tartelettes، نطيبهم من قبل ونديرهم في ال congélateur. كي نشتها les tartelettes، نبغي ندير حاجة هكا sucrée ولا، نجبدهم غير من ال congélateur، غير على حساب واش ما نطيب ونديرهم، يعني نصنع غير la crème. كيما كتشوفوا هنا هاد la crème فيها، دوك نحط لكم المقادير هنا يطلعوا لكم في la vidéo. نص لتر تاع الحليب مع 3 مغارف سكر، 3 مغارف مايزينا و3 مغارف كاكاو، نخلطوهم مليح، و l'extrait de vanille، ومن بعد كينا ولا extrait de chocolat، ça dépend نتوما يكون عندكم. نديروهم قد ما يعقدوا في الغاز، ومن بعد كينا نزيد لهم مغرف كبيرة نتاع دهان ونص قابصه نتاع شوكولا، و de préférence تختاروا شوكولا شابه كيما Ambassadeur ولا Optella ولا par exemple Moment ولا. Donc اختاروا نوعية جيدة من الشوكولا باش تجيكم la crème تجيكم بنينه، d'accord. وكذلك اختاروا نوعية جيدة من الكاكاو، كي تبغوا ديروا الكريمة اللي فيها الكاكاو لازم تختاروا نوعية جيدة نتاع الكاكاو. اذا كان جابوا لكم نوعية ماشي شابه تاع الكاكاو ما تخرجلكمش الكريمة بنينه، d'accord. Donc السر نتاع الكريمة باش تخرج لكم بنينه donc الكاكاو والشوكولا. Donc voilà، كما كتشوفوا هنايا، بعد ما عقدوا كاع درتهم في فرجيدر، درت لهم هذاك ال cellophane، papier film، هذاك papier film درته لهم ودخلتهم في الفرجيدير. عقدت، من بعد كي عقدت عاود طلعتها بالثلاث مغارف شونتيي وطلعتها بال batteur، ومن بعد رديتها درتها في ال poche هذه، la poche à douille، ودرتها تجمد يعني تعقد في ال congélateur كما كتشوفوا هنايا. وبعد كي شكلتهم، وهذه هي الوصفة نتاعنا تاع اليوم، les tartelettes. في الاخر بنات نقول لكم ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، ما تنسوش تدعموني، نتلاقوا في فيديو اخرى، مع السلامه.